أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا
أنزلنا عليكم المن والسلوى عليكم المن والسلوى عليكم المن عليكم المن عليكم المن عليكم المن عليكم المن عليكم المن عليكم عليكم المن المن والسلوى والسلوى عليكم المن والسلوى عليكم المن والسلوى عليكم المن عليكم المن عليكم المن عليكم المن كم المن كم المن عليكم المن عليكم المن عليكم عليكم المن المن والسلوى والسلوى كلوا من طيبات كلوا من طيبات كلوا من طيبات كلوا من طيبات ما رزقناكم ما رزقناكم وما ظلمونا وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا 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 وقولوا حطة نغفر نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا
أنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء من السماء بما كانوا يفسقون بما كانوا يفسقون بما كانوا يفسقون بما كانوا يفسقون يفسقون صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.